الهواية هذه تقريبا لها حدود 20 سنة. طبعا بديت بأشياء بسيطة، تعرف زي أي واحد يبدأ بعصفور بحاجة بسيطة، ونميت الموهبة مع هذه بحبي لها. طريقة مسك الطيور، يعني كثير الطيور كنت أمسكها تموت في يدي، خاصة الطيور البرية. بعض المعلومات بصراحة أنا يعني قريت معلومات عن بعض الحيوان مثل حيوان المارة عن طريقة الإنتاج والتكاثر حقه، إنه مثلا ينتج كل 6 شهور وزي كذا. يعني من المعلومات اللي برضو هذا برضو في أنواع البط والمارة، الذكر مع أنثى واحدة لا قدر الله ماتت أنثى ما عاد يتزوج، يعني هذا ما شاء الله من باب الوفاء يعني. ومن حبي لها يعني حطيتها في المجلس اللي دائما أجلس فيه بصراحة، من عشقي للطيور والحيوانات حابة تكون جنبي قريبة من عندي.